لماذا صوت مرحاض الطائرة عال هكذا؟ وأين تذهب الفضلات بعد ذلك؟ وإذا كنت من محبي السفر لا تنسى أن تضغط لايك واشتراك. إذا كنت في طائرة من قبل فستلاحظ هذا. الأمر أبسط مما تظن، فالمرحاض لا يستخدم الماء أبدا، بل يعمل بنظام شفط قوي بالهواء. عندما تضغط الزر يفتح صمام يسحب كل شيء بسرعة عبر أنابيب بضغط منخفض، ولهذا يصدر ذلك الصوت العالي. أما الفضلات فلا ترمى في الجو، بل تخزن في حاوية مغلقة داخل الطائرة، ويتم تفريغها بعد الهبوط مباشرة.